السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 12 بارتي 12 من سلسلة شروحات المادة ديال لا probability الخاصة بالسيمستر 2. هذا الابيزود الثالث ديال لا probability كونديسيونيل اللي غنشوف فيه ليفينمون انكومباتيبل وكيفاش كنبينوا ان دو زيفينمون سون انكومباتيبل. شفنا في الفيديو الماضي لانديبوندونس ووريتكم كيفاش نبينوا ان دو زيفينمون سون انديبوندون. دابا ان شاء الله غنخدموا لا كومباتيبيليتي، كيفاش نبينوا ان دو زيفينمون سون انكومباتيبل. دونك باش نبينوا دو زيفينمون سون انكومباتيبل، دونك شنو خصنا نديرو؟ دونك هنايا سوا A et B deux événements et de probabilité nulle. يعني عندنا deux événements ديال la probabilité nulle، يعني أن A probabilité de A différent de 0 et aussi la probabilité de B est différent de 0. donc خصنا ضروري يكون عندنا la probabilité de A خصها تكون différent de 0 et aussi la probabilité de B خصها تكون différent de 0. donc خصنا ضروري هاد les conditions هادو. On dit que A et B sont incompatibles. كنقول بأن A et B sont incompatibles، يعني ما كايناش واحد. donc incompatible كنعني بها par exemple بأن deux événements sont inverses ولا opposés، يعني ما متوافقينش. كومون سا؟ يعني أن لي زيليمون اللي كاينين في A ما كاينينش في B. لي زيليمون اللي كيكونوا في A ما تلقاهمش لي بي، يعني لي بروبابيليتي اللي كيكونوا في ما كيكونوش عندهم علاقه بلا بروبابيليتي دي بي، كيكونوا اوبوزي، كيكونوا انفيرس. دونك باش نقول ان دو زيفينمون ا بي سون انكومباتيبل، خاص لانترسيكسيون ديال ا او بي يكون ديفيرون دو زيرو. لانترسيكسيون ديالهم خاصو يكون ديفيرون دو زيرو. وباش نبينوا ان لانترسيكسيون ديفيرون دو زيرو، خاصنا أن la probabilité de l'intersection de A et B est égale à 0. La probabilité de A et B خاصهم égale à 0. يعني par exemple هذه la probabilité de A وهذه la probabilité de B، يعني ما كاينش واحد الانترسيكسيون بيناتهم، ما كاينش هنا زيرو، ما كاين حتى حاجة. دونك par exemple عندنا دي زيليمون اللي كاينين في A ما كنلقاهمش في B، ولي زيليمون اللي كاينين في بي ما كنلقاهمش في ا. دونك باش نبينوا ان عفوا هذه راه انكومباتيبل، صحوها راه غير غلط هنا، هذه انكومباتيبل. باش يكونوا انكومباتيبل باش يكونوا دي زيفينمون انكومباتيبل، خاص لا probabilité دو l'intersection دو ا في بي خاصو يكونوا زيرو. وباش يكونوا انديبوندون شفنا في الفيديو الماضي، خاص لا probabilité دو l'intersection ديال ا و بي كتساوي لا probabilité دو ا فوا لا probabilité دو بي. دونك هنا اكزرسيس اون ان انسومبل، عندنا واحد لونسومبل اوميغا اللي هو فيه هاد لي زيليمون هادو 1 2 3 4 5 6 7 8. On a les événements suivants. On a deux événements. هنا كنختاروا واحد الرقم. Les événements A choisir un nombre pair. Les événements B choisir un nombre impair. هنا نسدوا واحد العدد زوجي والعدد هنا فرد نبداو ب A. دونك A قال لك نختاروا واحد سميتو شنو هما لي بوسيبيليتي كاينين في A. قال لك بير يعني ممكن جوج 4 6 8. دونك هادو هما ديال A ها هما. وبالنسبة ل B امبير يعني 1 3 5 7 هكاك. دونك هنا لا probabilité دو ا اش كتساوي؟ هي الكاردينال دو ا، كاردينال دو ا هو 4 على الكاردينال دو اوميغا هي 8. دونك هي 1 على 2. ولا probabilité دو بي هي الكاردينال دو بي فيها 4 مقسوم على الكاردينال دو اوميغا هي 8. دونك حتى هي 1 على 2. دابا نشوفوا الانترسيكسيون ديالهم. الانترسيكسيون دو ا اي بي، الانترسيكسيون دو ا اي بي. دونك شنو هما لي زيليمون اللي مشتركين بيناتهم؟ واش كاين شي اليمون هنا مشترك بيناتهم؟ ما كايناش. لان الكاردينال ديال ا انترسيكسيون دو بي راه ايكال زيرو، كيساوي زيرو. لان شنو هو الانترسيكسيون؟ يعني داك لي زيليمون اللي مشتركه بيناتهم. دابا عندنا ها هما جوج
4 6 8 بالنسبة لهادي 1 3 5 7 هاهما لي زيليمون ديال A هاهما لي زيليمون ديال B. شنو هو الانترسيكسيون؟ يعني داكشي اللي مشترك بيناتهم، ما كاين حتى شي حاجه مشتركه بيناتهم. دونك يعني ان الانترسيكسيون ايغال زيرو. دونك اوتوماتيكمون لا بروبابيليتي دو A انترسيكسيون دو B égale à 0. يعني ان A B sont deux événements indépendants. نشدود مثلا واحد ايفينمون اخر هو C. هاد الايفينمون C هو نحصلوا على واحد الرقم باغ اكزومبل نومبر يكون باغ اكزومبل supérieur à égal à 4. supérieur à égal à 4. donc c'est اش كيساوي هو supérieur à égal يعني 4 خصو يكون اكبر من يساوي 4 5 6 7 8. هذا هو سي. دونك سي هو هذا. دابا شنو هو الانترسيكسيون؟ واش A و C sont incompatibles؟ شنو العلاقه اللي كاينه بين A و C؟ واش انكومباتيبل ولا لا؟ واش انكومباتيبل ولا لا؟ كيفاش نبينو انكومباتيبل؟ خاص لا بروبابيليتي دو A انترسيكسيون دو C ايغال ا زيرو. نتاكدوا من هذه. دونك عندنا A هي نومبر بير، يعني هي 2 4 6 8. شنو هما الانترسيكسيون دو A انترسيكسيون دو C؟ A انترسيكسيون C هما هذوك لي زيليمون المشتركه بين A والسي. شنو هما لي زيليمون المشتركه بيناتهم؟ راه كاين دي زيليمون مشتركه. ها هو حاجه 4 ها هي 4 كاينه مشتركه بيناتهم. 6 ها هي 6 مشتركه بيناتهم. 8 ها هي. يعني شحال؟ يعني ان الكاردينال دو A انترسيكسيون دو سي هي 3. دونك هنا ممكن نحسب لا بروبابيليتي ديال A انترسيكسيون دو سي هي 3 على لا كاردينال دوميغا هي 8. واش هادي ديفيرون دو زيرو؟ هادي راه ديفيرون دو زيرو ماشي ايغال ا زيرو. يعني ان لي دو ايفينمون A و C sont non incompatibles. هادو ماشي non incompatibles. باش يكونوا incompatibles خاصهم يكونوا ايغال ا زيرو. دابا نرجع لكم واحد العلاقه كنت درتها لكم من قبل. هي لا بروبابيليتي ديال A réunion de B. شنو قلنا؟ اش كنت عطيتكم في ديك الحلقه؟ قلت لكم هي لا probabilité دو A زائد لا probabilité دو B ناقص لا probabilité دو A intersection دو B. مفهوم؟ دابا الا كان هاد A et B incompatible، si A et B incompatibles، إذا كانوا incompatibles دونك إذا كانوا incompatibles راه هذا إيغال أ زيرو. يعني أن لا probabilité هادي غتكون لينا بحال هكا بي دو أ زائد بي دو بي. هادو إلا كانوا انكومباتيبل. نردو داكشي اللي كيقول لكم الأستاذ، راه يقول لكم سواء أ بي دو زيفينمون انكومباتيبل. مفهوم؟ يعني هكا كتساوي. دابا الحالة الأخرى سي أ اي بي نون انكومباتيبل. إلا ما كانوش نون انكومباتيبل يعني هاد لا probabilité دو أ interréunion de B P de A زائد P de B moins P de A intersection de A et B. دونك هادو سميتو. دابا نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون. ان شاء الله نحاول ندير لكم واحد الاكزرسيس ان شاء الله باذن الله تعالى، نجمع لكم فيه لا كومباتيبيليتي و لانديبوندونس، ونشوفوا داكشي اللي شفنا في لا بروبابيليتي كونديسيونيل باش ندوزو من بعد داكشي اللي باقي لنا في الكور في الكالكي ديال لا بروبابيليتي اللي هي لا بروبابيليتي توتال اللي كتسمى ديك لاربغ ديال لا بروبابيليتي. نشوفوا ايضا لا تيوريم دو بايس كيفاش كنديروا لابليكاسيون ديالها باش ابخي ان شاء الله ندخلوا لي لوا دو لا بروبابيليتي اللي هو تقريبا اخر فقره عندكم في الكور. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميز.
نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون، والى اللقاء في فرصه قادمه الله تعالى.